السلام عليكم حبايب قلبي. شوفوا هاي احنا، هاي اليوم كانت سفرتنا. هاي احنا جينا من الخطوط التركيه، هسه جينا من تركيا. تفر كل دول العالم، توقف ثانية واحدة ما تبقى واقف وما تشوف شمس وما تشوف قاع، راسا تجيك سيارة تنقلك. احنا هنا ماكو، ننتظر ابو التك تك ماكو. هاي منتظرين هسه، هاي شوفوا كلهم، هاي كلنا منتظرين هسه، منتظرين رحمه الله هسه بالطيارة بمطار العراقي، منتظرين سيارة تجينا، سيارة واحدة تنقل. هاي شوفوا كلهم واقفين. تدرون شنو المسافر؟ الى الراحة، احنا لنا الشمس. ليش هيجي؟ هذا العراق. هاي مطار ما بي سيارة، راح يخابرون واحد ويخابرونه يقولوا له وين انت؟ يقول لهم عندي شغل. ها يلا سلام. والله كفر، والله حرام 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 حرام. كافي بوك.